وشك بقى شكله يجنن من غير تجاعيد. عملتي ايه؟ عملتي جلسة شد تجاعيد في قدح كلينيك. يا ترى بالفيلر ولا بالخيوط التجميلية؟ لا ده ولا ده. امال عملتي ايه؟ وليه اخترتي قدح كلينيك؟ انا كان عندي تجاعيد في وشي ورقبتي وكانت بتخلي شكلي وحش وبيبان اكبر من سني، لحد ما رحت قدح كلينيك. عملت جلسة شد لتجاعيد وشي باستخدام تقنية الهايفو، واللي عرفت من الدكتور إنها عبارة عن موجات فوق صوتية مركزة بتشد الجلد بسهولة عن طريق تمرير الجهاز على أماكن التجاعيد. والأهم من كده إن التقنية دي مش بس لشد تجاعيد الوش، دي كمان بتشد تجاعيد الرقبة والبطن والأرداف وغيرها بدون جراحة، بدون ألم، بدون أي آثار جانبية، وكمان بيدوم لفترة أطول من الفيلر والخيوط التجميلية، وده من خلال فريق طبي متكامل تحت إشراف الدكتور أحمد قدح، استشاري الجلدية والتناسلية والذكورة، والحاصل على دكتوراه تجميل الجلد والبشرة بالليزر. في قدح كلينيك هتتمتعي بدرجة عالية من النظافة والخصوصية والسهولة في الحجز، وكمان استاف كامل في خدمتك. قدح كلينيك، بيتك التاني.